المحامي لازم يكون كذاب وحربوق تيقلع بالمصلحة؟ انا عم بقول لك شو بسمع، او انه ايه هيدا حربوق لازم يكون محامي مثلا، او انه هيدا المحامي كتير ملسن وكذاب بيمشي حاله. okay، لا، في فرق بين حربوق وملسن وكذاب. يعني فيها تكون الحربقة عن ذكاء، وانه مثلا تكون انت مثلا بشي مشكلة يقدر المحامي يظهرك من هذه المشكلة او يخفف لك من عقوبتها او من وطئتها بحربقته الذكية. بس كذاب وملسن، يعني صرنا عم نحكي هون negative sides of the characteristic of a person، which اكيد نحن ما بيطبقوا علينا نحن كمحامين. للاسف انه في كم محامي بيكونوا محامين شرفاء، وفي كتير اساتذة، زملاء، يعني عن جد بينرفع الراس فيهم، بنشوف حالنا فيهم بالنقابه، لانه يعني اساتذة ومحامين vraiment انه qui sont très honnêtes وكتير شغلهم مزبوط و correct وبيرفعوا الراس. بقى يعني بأسف بس اسمع هذه الكلمة انه في حدا عن جد انه بيفكر انه المحامين هالقد عاطلين.